بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها المؤمنون بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة وبعد هذه الفريضة العظيمة أن يتقبل صلاتكم وسائر أعمالكم، وأن يصلح لكم نياتكم وذرياتكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كلمة أيها الإخوة، حديثي اليوم أو هذه الليلة عن صفات عباد الرحمن الواردة في خواتيم سورة الفرقان. وقبل أن أبدأ أريد أن أنوه إلى أمر مهم، أننا في هذا الزمن نعيش في أمن وأمان وفي خير من الله وانتشار العلم، وهذا الزمن شاهد لنا أو علينا. ومن يقرأ في سير السلف الصالح يرى ما كانوا يعانون من التنقل من بلد إلى بلد عبر الصحاري والبحار لطلب العلم، والآن ولله الحمد العلم بين أيدينا، وكبار العلماء في هذه البلاد الطاهرة المباركة لهم مواقع، والدروس العلمية تبث بعد صلاة الفجر من المسجد النبوي، والحقيقة أنها قامت الحجة وليس لنا والله أي عذر. فأسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. أحبتي في الله، يقول الحق تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله سبحانه وتعالى ذكر عباد الرحمن وأضافهم إلى نفسه، فأي تشريف وجده عباد الرحمن بإضافتهم إلى الله تبارك وتعالى في صفته العظيمة واسمه العظيم الرحمن. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، فيه دليل أيها الإخوة على التواضع وعلى الأناة وعلى حسن الخلق، فديننا العظيم دين أخلاق ودين مثل عليا، وكلما وصل المسلم إلى درجة التقوى زاد معرفته بهذا الدين، ولم يدع فرصة في فراغه ومن وقته إلا استغلها في طاعة الله، حتى تصبح حياته كلها في طاعة الله تبارك وتعالى، حتى أكله وشربه. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. حقيقة هي كلمة وليست محاضرة، ولعلي أستعجل قليلا حتى أنهي هذه الثمان الصفات. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، يترفعون عن الرد الذي لا يليق بالمسلم، وهم أمام هذا الرد إما بابتسامة، وتبسمك في وجه أخيك صدقة، أو بكلمة طيبة، والكلمة الطيبة صدقة، أو بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بطريقة يعرف مدخل النفس الإنسانية فيدخل مع المدخل الذي يناسب ذلك الشخص. لأن الذي يتلفظ ولا يحفظ كلامه أو تصرفه أو أي أمر من هذه الأمور هو جاهل،
ولذلك في قول الله تبارك وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حليم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الله أكبر أيها الإخوة. قال الله تبارك وتعالى: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. يا إخوان، هنا وقفات كثيرة جدا، لكنني عباد الرحمن من وصفهم أنهم قائمون بالواجبات في أداء الصلوات جماعة ما فرضه الله عليهم، وقائمين بما يلحق بها من السنن الرواتب والأذكار، ثم لا يدعون ولا يتركون قيام الليل، فهم يبيتون لربهم سجدا وقياما. وجدوا أن السعادة وحلاوة الإيمان، وأنهم يجدون متعتهم في وقوفهم بين يدي الله تبارك وتعالى، في وقوفهم بين يدي الله سبحانه وتعالى، راكعين ساجدين تالين لكتاب الله تبارك وتعالى في آخر الليل لا يراهم أحد. تلك العبادة التي فيها الإخلاص. ولذلك يقول: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، كناية عن الإخلاص في هذه العبادة العظيمة التي هي قيام الليل. والذين يقولون: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يا إخوان، صفة الخوف في نفوسهم، فالتقي عنده 5 لا تفارقه: محبة الله، ومراقبة الله، والتوكل على الله، وحسن الظن بالله، والخوف من الله. فإذا خاف المؤمن من الله خاف من أدنى أي أمر لا يرضي الله، فتجده يبحث عن كل طاعة ويأتيها ويبذل فيها، فيعيش في جنة الدنيا في سعادة، جنة الإيمان. والذين يقولون: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ومع ذلك ومع العبادة ومع قيام الليل يدعون الله خوف من الله سبحانه وتعالى أن يصرف عنهم عذاب جهنم. ثم قال في الصفة الرابعة: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. كرماء يتصدقون ويعطون ويغدقون بدون إسراف. ثم قال الله تبارك وتعالى في الصفة الخامسة: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. الشرك بالله، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. النفس المعصومة من أكبر الكبائر وأعظم الذنوب قتل النفس. ولا يزنون. تلك الجرائم الثلاث. فالزنا والعياذ بالله ممحقة للرزق والبركة، وفيه من الضياع للمجتمع وضياع الأنساب وفقد الأمانة ودواعيه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. هنا خاطب معاشر المسلمين عامة
في قول الله تبارك وتعالى، في قول الله: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ولذلك أيها الإخوة، هناك 5 أخرى يحتاجها المؤمن للوصول إلى التقوى، وحتى يكون مستعد لأن يصل إلى هذه الدرجة العظيمة الكريمة، درجة صفات عباد الرحمن الذي أضافهم سبحانه وتعالى إلى نفسه، ألا وهي التوبة الصادقة من جميع الذنوب والمعاصي، فهي ينبوع من الخير متدفق يغسل الله بها الخطايا ويمحو السيئات فتصفو النفس. ومراقبة الله هذه الثانية في السر والعلن، ومجاهدة النفس الإنسانية بإلزامها بالطاعات وإبعادها عن المعاصي، ومحاسبة النفس، وهذا أمر مهم يا إخوان، محاسبة النفس الإنسانية، أن يكون هناك خلوة مع النفس الإنسانية في محاسبتها، ليرى هل هو يجيب النداء، منذ أن يسمع النداء انتهى كل شيء إلا الصلاة، إلا الصلاة، حتى في مشيه من بيته حتى يأتي المسجد هو في صلاة يذكر الله، خطواته محسوبة، لأنه يأتي لأعظم لقاء، لأعظم سعادة، لأعظم فرحة، الوقوف بين يدي الله، تجديد الإيمان. 5 فرائض في اليوم والليلة تجدد إيمانك، تعطيك النشاط، التوفيق في حياتك، ودائما المحافظة على الصلاة موفق في حياته بخشوعها بأمورها كاملة. إلا من تاب، فوقفت عند محاسبة النفس، فيجب الإنسان أن يحاسب نفسه في كل شيء، في كل شيء، في عمله والمحافظة عليه، في أدائه لصلاته، في صدقاته، في ماله، في أخذه، في عطائه، في أهم شيء أبنائه وتربية أبنائه وبناته، كما سيأتي في الصفة 8. ثم بعد ذلك أيها الإخوة يأتي الرفقة الصالحة، الالتزام بالرفقة الصالحة، لأنهم الدليل لك إلى الخير. هذه ال5 نحافظ عليها لتوصلنا إلى بإذن الله ما نريد. ثم قال الله تبارك وتعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والزور هو كل أمر حاف عن الطريق المستقيم، الباطل، شهادة الزور، فإن كان قولا فهو كذب، وإن كان فعلا فهو باطل. مجالس اللغو، تضييع الأوقات، مجالس اللهو، المجالس التي يأتي فيها شيء من المنكرات، كل هذه لا يشهدها عباد الرحمن. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، ينزهون أنفسهم. وهنا أمر يا إخوان أحب أن أنبه إليه، ما في الجوالات يا إخوان أحيانا قد يكون فيها ما لا ينفع، يذهب الوقت سدى في قصص لا فائدة منها، في أمور قد تكون فيها شيء من الصور. المسلم ينزه جوارحه، عينه من النظر إلى الحرام، أذنه من سماع الحرام، يده من مسك ملازمة الحرام، رجله من الذهاب إلى الحرام. كل هذه الأشياء ينزه المسلم نفسه عنها. ثم قال الله تبارك وتعالى في الصفة 7: والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. الله أكبر. إذا سمعوا الذكرى
وذكر فإن الذكرى تنفع من؟ المؤمنين. سيذكر من يخشى. ولذلك دائما الذكرى مما يزيد الإيمان يا إخواني، وهذه من نعم الله علينا في بلادنا يا جماعة، مجالس الذكر، الكلمات، المحاضرات، الذهاب إليها يا إخوان تجديد الإيمان، يجدد الإنسان إيمانه. يا أخي يحصل على أعظم جائزة في جلسته، قوموا مغفور لكم، تذكر في الملأ الأعلى، تحفك الملائكة، تغشاك الرحمة، تنزل عليك السكينة. ثم قال في الصفة الثامنة: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. الله أكبر يا إخوة. ما أعظم الأب رائد الأسرة في هذه المملكة الصغيرة الجميلة أن يكون أبناءه وبناته، زوجته وأبناءه وبناته قرة عين له. وما أعظم هؤلاء الأبناء، الزوجة والأبناء، أن يكونوا قرة عين لأبيهم، المسؤول الكبير في البيت. تصوروا يا إخوان اجتهاد الأب والأم. الأم هذه لها فضل بعد الله يا جماعة، والله ما نرد ولا ما نضعه. لو وضعنا مخيط في البحر ورفعناه ينقص البحر؟ ما ينقص. والله ما نرد شيء من جزاء الوالدين يا جماعة. فأنبه أبنائي اللي معنا الله يوفقهم، اللي جو للصلاة، لبر الوالدين، بر الوالدين أحياء، والقصص في ذلك كثيرة جدا. أقول حفظكم الله: اعتناء الآباء بالتربية الإسلامية على كتاب الله وسنة رسوله والأخذ بهما في تربية الأبناء منجاه. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. البذل في التربية يا إخوان خاصة في هذا الزمن ليس بالأمر السهل ولا الميسور، إنما عمل شاق، ومن تعامل به لوجه الله وكان من هذا الصف العظيم عباد الرحمن سيكون أبناءه وبناته ليسوا قرة عين له، قرة عين للأمة كلها، الأمة الإسلامية. تصور من أبنائك وبناتك أن يأتي علماء، من الأبناء يأتي أطباء يخدمون يدخلون السرور على الناس، يأتي موظف، كل من يحمل هم الدين ينتج، هذا هو المنتج فعلا. البنات أيها الإخوة لما يجتهد الأب والأم في تربية البنت على أخلاق الإسلام، على كتاب الله وسنة رسوله، في التزامها بحجابها، في قرارها في بيتها، في إعطائها المعلومات بعد البلوغ، في التعامل أمامها مسؤوليتين عظيمتين. الأولى مسؤولية عظيمة كبيرة جدا، كيف تحسن التبعل لزوجها، كيف تكون قرة عين لزوجها، كيف تكون قرة عين لأبنائها. هنا يحتاج دروس غير سهلة وغير عادية في البيوت. فسبحان الله في السير أيها الإخوة، فاطمة بنت سعيد ابن المسيب التي تزوج بها طالبها أبو وداعة، عدوا أهل السير أكثر من 400 من العلماء والحفاظ والذين لهم دور في خدمة هذا الدين العظيم. الثواب وين يروح يا جماعة؟ النهر الجاري من الحسنات فين يروح؟ يروح للأب
سعيد بن المسيب وأمها اللي ربوا وأحسنوا التربية وجعلوا وقتهم للتربية. اسمحوا لي يا إخوان، أحيانا نفكر تفكير غير منطقي فعلا، أننا نعيش للدنيا. يا إخوان هناك أجل، هناك ساعة والله العظيم لن تتقدم ولن تتأخر، ما ينفع الندم فيها أبدا. فلذلك احمد الله على أنك لا زلت على قيد الحياة، وابدأ الآن بهذه الصفات الثمان وطبقها، ووالله من نوى هذه النية يوفق لها بإذن الله تبارك وتعالى. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر هذه الدعوة يا جماعة، وجعلنا للمتقين إماما. أن يدعو الله العبد، يدعو الله أن يكون إمام للمتقين. كيف يكون إماما لمن بعده إلا إذا كان هو مؤتما بمن سبقه؟ ثم ذكر الله تبارك وتعالى وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. مكان عالي في الجنة، نسأل الله فضله. الله لا يحرمنا وإياكم إياه، ولا والدينا ولا والدي والدينا. هنا ذكر الصبر، والصبر يا إخوان المطية القوية التي تأخذ بك إلى الخير. دائما كلما كان الصبر مقترن مع المؤمن كلما تقدم، تجد عنده تقدم. كما قلت في أدب المحاسبة، تجده يوميا يتقدم في تلاوة القرآن، في ختم القرآن، في حفظ القرآن، يتقدم ويعلم أبناءه. ووالله إن كتاب الله هذا معجزة أيها الإخوة، وهذه نعمة من الله. كل ما نحتاجه في دنيانا وآخرتنا في كتاب الله إلى أن تقوم الساعة، إلى أن تقوم الساعة يتجدد. لو تقرأ كتاب عادي مرتين ثلاث خلاص تتوقف، لكن سبحان الله ما تقرأ كتاب الله إلا ويتجدد عندك معلومات، إلا ويظهر لك أشياء، إلا ويتجلى لك نور، إلا والسعادة تغمرك، إلا وتحاول أن يكون لك ختمات في الشهر 4 ختمات على الأقل. أسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة أن يجعلني وإياكم من عباد الرحمن. أسأل الله أن يديم علينا نعمة الأمن والإيمان في بلادنا المباركة الطاهرة. أسأل الله أن يوفق ولاة أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده إلى كل خير وإلى كل بر، وأن يعينهم على ما يقومون به لخدمة الإسلام والمسلمين. أسأل الله أن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة المباركة. أسأل الله أن يوفق كل مسؤول في هذه البلاد الطيبة المباركة، بلاد التوحيد، قائدة العالم الإسلامي. أسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة أن يوفق المعلمين والمعلمات على رسالتهم، وأن يجزيهم خير الجزاء على ما يقدمون لأبنائنا وبناتنا. ونوصيهم دائما بربط الأبناء بكتاب الله وبسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، المعلمين وكذلك المعلمات. أسأل الله أن ينصر جنودنا المرابطين على الحدود، وأن يجزهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء، وأن يردهم سالمين غانمين. أسأل الله لكم التوفيق في الدنيا والآخرة، وأن يجعلكم من الموفقين في حياتكم. هذا والله أعلم وأحكم. اسمعوا لي على الإطالة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.